عليكم، اهلا وسهلا بكم من جديد في مطبخ ليلى كامل. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويكون ويكاندكم داز مزيان. بداية اسبوع موفقة لكم جميعا. غادي نقدم لكم اليوم كاطو احترافي جدا وبطريقة بسيطة جدا لكل مبتدئ ممكن تقدمه. ف سهل بزاف بزاف، وتبعوني ان شاء الله وغادي يعجبكم. قبل ما نشوفوا المقادير ديال اول حاجه غادي نصايبوها اللي هي الجينواز، غادي نخليكم بطبيعه الحال مع ضيفه جديده اليوم اللي هي مطبخ نورة للمبتدئات، مطبخ بسيط وصفات متنوعه. وكنتمنى انكم تشاركوا عندها. غتلقاو رابط القناه ديالها في صندوق الوصف. وشكرا لكم، ونخليكم مع اول حاجه اللي هي رابط البسكوي اللي غنستعمل. بالنسبه لهذا البسكوي اللي غنستعمل فكيبقى لكم اختيار، يستعملوا اي بسكوي كترتاحوا فيه، سواء براونيز جينواز مادلين. فانا خديت من العجين ديال المادلين وخديت منه واحد شويه، صايبت منه البسكوي اللي غادي نخدم به. فخديت الزبده 100 غرام ديال الزبده وذوبتها حتى ولات لي اللون ديالها بحال نوازيت. فغادي ناخذ 3 ديال البيضات. هاد الكميه اللي كنعطي دابا ديال المادلين فتخرج لك مجموعه ديال المادلين راكم شفتوهم قبل في الفيديو السابق، وغير شويه منها اللي خديت باش ندير البسكوي. اذا كنت خدامه قلت اجي ندير حتى لهاد البسكوي. فبالنسبه لكم نتوما تقدروا تاخذوا مثلا بقايا كيك، او تقدروا تاخذوا، يعني في هذه المساله هذه ما تحاولوا ما تصعبوهاش على راسكم، حاولوا تاخذوا بسكوي الاسهل لكم. اذا ضفت السكر ضفت الفاني وغنخفق هادشي حتى كيولي ليا بحال يعني كريمي. غادي نزيد الحليب، وغادي نزيد بودره اللوز، وغنخفق ايضا هادشي. غنزيد الطحين بشويه بشويه. وغادي نضيف خماره ونخلط. واخر حاجه هي الزبده اللي ذوبت بحال النوازيت، يعني كنبقاو نديروها فوق العافيه حتى كيولي لونها بحال العسل. وغنخلط مزيان هاد الخليط. غنحتفظ به واحد ربع ساعه في الثلاجه، ماشي ربع ساعه، غير 10 ديال الدقائق هكا حتى يعني ماشي مده طويله. وغادي ناخذ كما تتشوفوا هنا اون بورت بياس قالب. درت تقريبا القطر ديالو 10 على 10، يعني غير صغيور، لان المول فاش غنصايب هذاك لونطخومي اصلا ما كبيرش بزاف، تقريبا فيه شي 15 سنتيمتر في الطول. غادي نضيف واحد شويه ديال الكميه ديال هاد البسكوي او المادلين اللي كنصايب، وندخلها للفران على درجه حراره 250 مده ديال 10 ديال الدقائق. وغنلقاوها طابت وتنفخات كما تشوفوا هكا. نحيدو ليها المول وغادي نسقيوها بالحليب. انا سقيتها بالحليب، فكتبقى عمليه ديال انك باش تسقيها كتبقى اختياريه. سقيتها بالحليب بارد. سقيوها وهي باقا سخونه، وغنحتفظ بها وندوز نشوفوا الموس ديال الشوكولا. اذا تناخذوا الشوكولات، خديت هنا داك الشوكولا الغاني، فكتبقى لكم الاختيار 200 غرام. وغادي ندوبو اما في حمام مريم او ميكرووند. غادي نضيف ليه 50 غرام ديال الحليب بارده.
وغنخلطوا هادشي مزيان. هادي من اسهل الليموس اللي ممكن ديريها في دارك، بسيطه لاقصى درجه. فيها 3 المكونات فقط، وفي نفس الوقت طريقتها بسيطه. غادي ناخذ الكريمه وغادي نخفقها، غادي نطلعها. بغيتهاش تبقى تكون ليا كثيفه بزاف، ولكن في نفس الوقت ما تجيش مطلوقه. هنا بركه. غادي نبدا ناخذ الكريمه ونضيفها للشوكولات ونحرك من التحت للفوق حتى كتنسجم مزيان. ونخلطو مزيان. وهذه لاموس واجده كما تشوفوا، سهله بزاف بزاف، والمذاق ديالها كيجي اروع ما يكون. ها هي. اذا غنخليها في الثلاجه شي شويه، ما محتاج نخليها في الثلاجه الا كان كلشي العناصر عندي واجده، ولكن مادام ما واجدينش العناصر نخليها في الثلاجه بين ما وجدت كلشي. بالنسبه لهاد الطبقه اللي غندير مقرمشه، فغناخذ فيها الفيتين والبخاليني، واحد المعلقه، عفوا 2 معالق ديال البخاليني. اذا هادو بجوجهم كيتباعوا واجدين. الفيتين والبخاليني ممكن تاخذوهم من مول الحلويات، وممكن تعوضوهم مثلا باي حاجه مقرمشه بحال طونيك، بحال يعني بسكوي طونيك مثلا، تخلطوه مع حليب مركز او مع شوكولا. فحاولوا ديروا هاد الطبقه مقرمشه وديروها من داكشي اللي موجود عندكم في الدار. كما تشوفوا انا خديت هذا الخليط وبديت كنسرحوها كما بين 2 ورقات ديال السولفيغيزي، غير باش يسهل عليا شويه انني نتحكم في هذيك الطبقه اللي باغا نقطع. غنحاول نقطعها مستطيل على القد ديال المول اللي عندي، ونديرها في الكونجيلاتور باش تقبض شي شويه. انا نرجع للمول ديالي. اذا غادي ناخذ لاموس هي الاولى وغنسرحها مزيان في القالب، وغنحاول ندوز حتى في الجناب كما تشوف. غادي نجي نحط اول حاجه هذيك الطبقه المقرمشه، يعني بحال قديت ليها بلاصتها كما تشوفوا، وغادي ندخلها مزيان. نحاول نعمر حتى الجناب ديالها اللي كانت شي حاجه تخسرات فيها. وغنجيب الجنواز حتى هي وغادي نحطها فوق منها. ونعاود نغطي بلاموس، نغلف مزيان حتى ما كتبقاش تبان. فوالا ما يبقى يبان لا جينواز لا والو. وغادي نسرح يعني نحاول نسطح هاد لاموس من الفوق باش تبقى مقاده. غندخلها للكونجيلاتور على الاقل 5 ديال السوايع على الاقل، او نخليوها تبات ونوجدوا يعني كلاصاج باش غادي نزوقوها. اذا بالنسبه للكلاصاج فكناخذوا يعني السكر والكاكاو والماء والكريمه. المقادير ها هما قدامكم يعني في لائحه المقادير. اول حاجه غادي نجيبوا 2 كاسرونات، وحده غنديروا فيها السكر 210 غرام ديال السكر مع الماء، مع 70 غرام ديال الماء. وغادي نديروا في الكاسرونه الاخرى الكريمه السائله الحلوه، يعني ماشي ديال الطياب.
الكريمه غنتسناوها حتى تغلي. بمجرد ما كتغلي كنحيدوها من على العافيه وكنجيبو 3 ديال الورقات ديال الجيلاتين بطبيعه الحال رقدناهم في الماء وعصرناهم وغنديروهم فوق هاد الكريمه وندوبوهم فوق منها تماما حتى ما كيبقاوش يبانو. غنرجعوا للسيرو اللي كنصايبو السكر والماء، غادي نديروه يغلي على عافيه قليله حتى كيوصل لدرجه حراره 103 او نخليوه تقريبا واحد 3 دقائق ونص وهو على عافيه متوسطه. ضفت ليه الكاكاو وغنبدا نخلط بشويه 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 حتى كده يدخل داك الكاكاو مزيان في السيرو. غير تيدخل مزيان في السيرو كنجيب الخليط ديال الكريمه اللي خلطت مع الجيلاتين بطبيعه الحال الجيلاتين دابت وغادي نخلط هادشي كله. بمجرد ما تيتخلطوا كاملين غادي نجيب شي صفايه وغادي اول حاجه قبل ما نصفيو غادي نديرو ليه واحد الطحنه خفيفه ميكسيوه مزيان باش كنحاولوا اي حاجه ممكن تكون زوائد نحيدوها وغادي نصفيه في صفايه باش يخرج ليا هكا ليس وما فيه حتى شي حاجه اللي غادي تخليه يبان يعني يبان ما زوينش في الشكل ديالو. غادي نغطيه بفيلم اليمونطيغ كما كتشوفوا ونخليوه على درجه حراره عاديه حتى كيوصل لينا لدرجه حراره الجسم او 36. يعني فاش كنقيسو بصبعي كنلقى درجه الحراره ديالو عاديه بحال يعني ما كنحس بها دافيه ما كنحس بها سخونه يعني عفوا بارده. غنرجع للكاطو ديالي. هاد الكاطو علاش قلت لكم خليوه في الكونجيلاتور مده طويله لانه في السيليكون كيخصو يبقى حتى يجمد مزيان. اما في العادي مثلا الا غنديروا شي كاطو عادي ما غاديش نديروه في هاد السيليكون فممكن غير ساعتين راه كيكون واجد. وكما كتشوفوا كبيت الكلاصاج فوق منه والكلاصاج لامع جدا كيجي رائع جدا. غادي نصايب واحد الشكل خفيف باش غادي نزوقو شويه ديال الشكلاط بيض وتنحاول ندير له بحال هكا كيجي بحال ورقه ديال الشجر وغادي نطويه نوقفوه مطوي مع شي حاجه حتى كينشف كنزوق به الكاطو. بالنسبه للجبنه ديال الكاطو درت لهم شويه الفياتين وزوقته على حسب زوقوا على حسب شنو عندكم في الدار. وها هو الكاطو واجد وسهل وماهل. ندير لكم واحد التقطيعه من الوسط. اذا هو الكاطو ديالي كنتمنى انه يكون عجبكم وجاكم ساهل وكنتمنى تجربوه بالصحه والراحه. وتحياتي لكم خليكم مع الصور الى اللقاء ان شاء الله في فيديوهات قادمه. مع السلامه.